وراهم الجماعة، السلام عليكم، وراهم الجماعة اللي يجوعوا في الليل، كي تخلص عليك بجوعة على 12 تاع الليل ما تلقاش واش تاكل. heureusement الواحد حاط الفلفل تاع البلاد، فلفل تاع البلاد مع شوية زيت contre على الفلفل تاع جيجل، لا مع كسرة محروقة فوق النار، كسرة قديمة محروقة فوق النار. ويلزم كي تكون تاكل تريح فوق الارض، تاكلش فوق الطابلة، مريح في الارض direct، مريح مع الارض وتقول بسم الله. شو سبحان الله، كاين نعم حنايا ما نحسوش بهم، يعني هما هذه نعمة من بين النعم. إنسان ديما يحمد ربي يقول اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال. اللي يملك قوت يومه هكذا والله غير الحمد لله يا ربي. والصحة، الصحة والهنا هذوك هما. الله يبقي يستر باك وخلاص، الله يهدينا، هذا واش نقولو. وتحية الفلفل تاع بلاد contre على الفلفل تاع جيجل، contre على الفلفل تاع بلاستيك. هم كاين بزاف ما يعرفوهش الفلفل هذا. السلام عليكم.